السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نديرو أول فيديو عندنا بالنسبة للكور ديال لي ماتريس على القناة في اليوتيوب ديالنا إكزو ماروك. لي ماتريس مهمين بزاف، نحتاجوهم دابا ونحتاجوهم من بعد ونحتاجوهم كيتعطاو بزاف في الامتحانات، خاصة باش انك تمشي لي ماستر اكسيتيرا. كيتعطاو بزاف لي ماتريس وحتى لي سيري، دونك خاصكم هادو ضابطهم مزيان. الوغ غادي نشوفوا اول حاجه في هاد البارتي هادي وهي لا ديفينيسيون. يعني الفيديو الاول ضروري اننا نديرو لا ديفينيسيون ديال لي ماتريس، ثم غادي نديرو بعض المصطلحات اللي غادي نحتاجوهم باش نفهموا اكزاكتومون الكور ديال لي ماتريس. الشباب اليوم غادي نبداو بلا ديفينيسيون. soit N et P deux entiers positifs. Si simplement N ou P appartient à N étoile، يعني أنهم entiers positifs. يقدروا ياخذوا لنا N، تقدر تاخذ لنا قيمة واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، etc. La même chose بالنسبة ل P. صافي A est une matrice. Donc كتكتب لنا la forme ديال لو matrice. C'est très bien. On a noté par A et J l'image de couple I et J. Simplement par l'application A. يعني اش؟ يعني عبارة هاد A et J بحال قلتي واحد لا فونكسيون، بحال قلتي فونكسيون، وبالنسبة ل I و J هما لو فاريابل. يعني بحال قلتي لا فونكسيون دو فاريابل، عندها جوج فاريابل، جوج متغيرات. الوغ انت دابا اكزومبل بغيت تحسب لي ايماج ديال دو فاريابل اي و جي، هاد اي هادي نفترضوا اننا نحطها انها كتساوي واحد، و جي انا نحطها كتساوي جوج. دونك الايماج ديال واحد جوج، يعني كنشوفوا على حساب الماتريس كنشوفوا واحد جوج كنقلبوا عليها، ها هي واحد جوج. دونك الرقم اللي كاين هنايا اكزومبل 6 ايكال 6. صافي، يعني ان ا اي جي سي لو ايماج دو كوبل اي اي جي، يعني بحال كتحسب الايماج. سي تري بيان. هادشي كامل غنفهموه شي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. لا فورم ديال هاد لي ماتريس كتكتب على هاد الشكل هذا، او لي تبسيط كنكتبوها على شكل ا اي جي وكنحطو بين قوسين. الا ما حطيتوش الاقواس يعني هذا هي كونفيسيون، يعني عباره على شي عنصر من هاد العناصر اللي كاين في الوسط. اما حيت كتحط الاقواس يعني عباره على ماتريس، يعني بلاصه ما تكتب هادي كتبسطها بهاد الكتابه هادي، حيث اي كتكون محصوره ما بين واحد و ان، و جي محصوره ما بين واحد و بي. راه قلنا ان ان و بي ابارتيان ان ايطوال، يعني واحد الاونتي بوزيتيف. الوغ دابا نشوفوا المصطلحات ا اي جي. دونك هاد العناصر اللي عندنا هنايا كيتسموا لي كونفيسيون دو ماتريس ا. يعني هاد ا واحد كتسمى كونفيسيون، ا واحد جوج كتسمى كونفيسيون ديال الماتريس اللي عندنا. سي تري بيان. ان وهو النومبر دو ليني، يعني شحال عندنا من ليني. صافي، شحال عندنا من اش؟ من سطر. يعني الا جينا نشوفوا شحال عندنا من لين واحد جوج اكسيتيرا اربعة حتى الان، يعني شحال عندنا من ليني. هذه هي ان. بي وهي النومبر دو كولون، يعني شحال عندنا من كولون. سي بيان، يعني هادشي بسيط بزاف. الوغ ام ان بي appartient à K، يعني كنديرو بين قوسين K si le ensemble de matrices، يعني المجموعة ديال لي ماتريس، يعني l'ensemble de matrices du type N et P et la confusion appartient à K. شكون هو K؟ K حنا فهدنا كنخدمو بجوج حوايج، إما K كيساوي لنا l'ensemble R، يعني appartient à R، أو l'ensemble C nombre complexe. صافي، سي بيان. تبع معايا، اما هاد لو كونفيسيون هادو كيكونوا رقم 5 6، او كينتميو لنا المجموعه سي. صافي، سي بيان. حيت نكتب لك يعني اما ار اما سي، جوج حوايج. صافي الشباب، سي تري بيان. دابا انا حيت نكتب لك ا، ها كتنتمي لهادي ام، نكتب لك هكا ام كبيره ونحط لك هنايا جوج جوج اكزومبل ار. اش كيعني هاد الكتابه هادي كتعني ان ا عندها شحال من لين، ان شحال عندها من لين، عندها جوج، وعندها شحال من كولون، عندها جوج. سي بيان. ودوك لو كونفيسيون اللي كينتميو ل ا، هاد ا و بي و سي كينتميو لاش لار. يعني الا جينا نرسمو ا كتساوي لنا ا واحد واحد، و ا واحد جوج، و ا جوج واحد، و ا جوج جوج. ها هي، حيث avec a
اي جي، دونك لان حنايا كنهضرو على اي جي ابارتيان ا ار، كتنتمي ار يعني جميع العناصر هنا كينتميو ار. دونك هاد الجمله هادي كنلخصوها بهاد الكتابه، يعني حيت تشوف ا كيف كتساوي هادي، يعني ا عباره على ماتريس عندها دو لين دو كولون ولا كونفيسيون ديالها كينتمي لار. سي بيان. دونك بحال هادشي خاصكم نعرفو ضابطو شي سامبلومون. الو نكملو. الوغ هادو اللي بالاخضر كما قلنا هما عباره على لي ليني، يعني ليني 1 ليني 2 3 4 حتى الاي طان حتى الان، يعني ان عباره على لي ليني. وهادو اللي بالكحل عباره على لي كولون، الكولون الاول واحد واحد واحد، الكولون الاول، الكولون الجوج، الكولون الثالث، الكولون الرابع اكسيتيرا حتى الكولون بي. سي بيان. هادو هما سي سامبلومون لا ديفينيسيون ديال لي ماتريس. صافي الشباب. الو دابا انا الا حطيت لك ماتريس، هذه ماتريس ا كتساوي اكزومبل 5 جوج 6 5 5 1 1 1 1 6 6 7 اكزومبل، شي حاجه بسيطه بزاف. الو انا نعطيك السؤال الاول، عطيني لا تيب ديال هاد لي ماتريس هادي. لا تيب ديال هاد الماتريس سي سامبلومون لو تيب، يعني تحط لي شحال عندها من لين وشحال عندها من كولون. لا تيب الشباب، لا تيب ديال هادي هي شكون؟ هي كنسبقو عدد ديال لي لين، يعني شحال من لين. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها ربعة، يعني ربعة لي لين. شحال عندها من كولون؟ ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، عندها 3 كولون. سي سامبلومون الا قلت لك جبد لي لا كونفيسيون ا واحد واحد، تقول لي لا كونفيسيون ا واحد واحد هو هذا الاول 5. صافي الشباب. سي بيان. الا قلت لك لا كولون ا اكزومبل ا 3 1، تقول لي 3 يعني لا لين الثالث، ها هو لا لين الثالث. تقول لي واحد يعني لا كولون الاول، ها هو لا كولون الاول، يعني هذا اللي محيط به هو 3 1 يعني إيكال 1 إكسيتيرا. دونك هادشي سي سامبلومون شي حاجة بسيطة بزاف. ألوغ يعني هاد لا ماتريس أ عندها 4 ليني إي 3 كولون. صافي الشباب. ألوغ نمحيو دابا نشوفو المصطلحات التي خاصنا نعرفوهم. نبداو أول حاجة وهي لي إيغاليتي دو ماتريس. سهلة بزاف. إيغاليتي دو ماتريس. عندنا ا كتساوي لنا ا اي جي، يعني لا ماتريس ا ها هي ماتريس ا كتساوي لنا ا اي جي. راه شرحنا ا اي جي يعني للتبسيط فقط. اي بي حتى هو كيساوي لنا الماتريس بي اي جي. ولكن عندنا ا و بي حسب التعريف كينتميو لنا لونسومبل دو ماتريس ان، عندها ان و بي اي كا. سي بيان. اشنو كنستنتج من هذه الكتابه؟ دونك اش انت خاصك نعرفو. كنستنتجو من هذه الكتابه ان اول حاجه ان ا و بي بجوجهم عندهم نفس لا لين، يعني الا عندهم 5 لين راه بي عندها 5 لين و ا عندها 5 لين، يعني عندهم نفس ان. واشنو اخر؟ وان ا و بي كينتميو عندهم نفس الكولون بي، يعني عندهم نفس لا لين نفس الكولون. ثالث حاجه لا كونفيسيون هادو مالهم ابارتيان ا ار، يعني كينتميو لكا، يعني كينتميو لنفس المجموعه. الا كانت ار ار، الا كانت سي سي، يعني كينتميو، يعني ثلاثه الحوايج استنتجناها من هذه الكتابه هذه. صافي. فوقاش كنقولوا ا كتساوي بي؟ الا تحققوا هذا الشيء اللي قلنا بعدا، هاد ثلاثه الحوايج او اش، ولقينا ان ا اي جي كتساوي بي اي جي، يعني متساويين. صافي. جميع لي كونفيسيون، توت لي كونفيسيون اللي كاينين في هاد دو ماتريس متساويين. صافي نكتبوها هنايا. كيفاش نقولوا توت؟ يعني بوغ توت، يعني جميع. كيما كانت هاد اي هادي اللي عندنا محصوره ما بين اش، ما بين ان واحد اي واشنو والجي حتى هي كيما كانت الجي خاصهم يكونوا متساويين الشباب. صافي. كيما كانت اي وكيما كانت اي بوغ توت يعني كيما كانت اي وجي، فإن لا كونفيسيون خاصهم يكونوا متساويين. عطينا اكزومبل بحال هكا 5 جوج 6 7. دونك هذه هي ا. دونك واش كتساوى مع بي اللي عندها 5 جوج 6 7؟ يعني بحال قلتي 5 كتساوي 5 اكسيتيرا بحال هكا لي ماتريس. صافي. اول الشروط هما هادو.
اول شروط ان خاصها تكون كتنتمي عندها نفس لانين نفس الكولون. هادي شحال ملي عندها جوج، هادي جوج، شحال من الكولون جوج سي تري بيان. هادو لاش كينتميو هاد لو كونفيسيون هادي ابارتيان ا ار، هاد لو كونفيسيون كينتميو ابارتيان ا ار، نفس الاشياء. كنمشيو دابا للشرط الثاني، فوقاش كنقول ا كتساوي بي؟ اذا كان جميع لي كونفيسيون كيتساواو كيما كانت اي و جي. يعني الا جينا نشوفو لا كونفيسيون ا واحد شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا 5. يعني خاصو يساوي لنا بلي عندها واحد بلي عندها واحد حتى هي 5. دونك متساويين، سي بيان. دونك الا هزيتي هنايا واحد جوج كيساوي بي واحد جوج اكسيتيرا. 6 كتساوي 6، 7 كتساوي 7 اكسيتيرا. هذا هو كتسمى لو ايغاليتي دو بالنسبه دو ماتريس. الوغ نكملو. الوغ نشوفو دابا ترانسبوزي دو اون ماتريس. سي لا ترانسبوزي دو اون ماتريس ديفينيسيون ديالها بزاف. عندنا لا ماتريس ا كتساوي ا اي جي ابارتيان ا ام، يعني ماتريس، يعني ان ا ماتريس ترانسبوزي دو ا نوتي ا دو تي ا اوس تي ايغال لا ترانسبوزي كيساوي لنا ا جي اي. كما كتلاحظ قلبنا بلاصه اي روبلاسيناه بجي وبلاصه جي روبلاسيناه باي. دونك تعريف بسيط بزاف صافي. اكزومبل عندك ا اكزومبل كيساوي لنا 5 جوج واحد صافي. ماتريس نزيدو هنا 7 8 3 اكزومبل. هادي سي ان ماتريس عندها شحال من لين؟ دو لين. وشحال عندها من كولون؟ 3 كولون. سي سامبلومون الا بغينا نحسبو ترانسبوزي، لا ترانسبوزي اما كنرمزولو بهكا ا دو تي هكا، او كاين بعض الكتب اللي كيرمزولو ا وكيرمزولو تي هكا كبير ماجيسكول صافي. الشباب راه لا ميم شوز. اش كيساوي لنا؟ بلاصه لا لين كنردوها كولون، يعني هذا كنقلبوه، يعني كيرجع هذا نجيبوه لهنا يولي 5 جوج واحد. هذا كان لين رديناه كولون، هذا ولا لين نردو حتى هو كولون. 7 8 3، يعني كتعطينا ماتريس عندها شحال من لين؟ 3 د لين. شحال عندها من كولون؟ 2 كولون، يعني تخلبات. هذا هو كيتسمى ترانسبوزي. هاد التعاريف هادو ضروري انك تكون كتعرفهم، بساط بزاف ولكن ضروري انك تكون كتعرفهم باش انك تفهم التكميله ديال الكور كامل. نكملوا. ماتريس نول. ماتريس نول سي سامبلومون الا كان توت لو كونفيسيون ديال لي ماتريس ايغال زيرو، ماشي عفوا ما يسمى ب ان او بي ان اي بي ايغال زيرو. لا، ماتريس نول يعني توت لو كونفيسيون ايغال زيرو. اكزومبل ا يعني 0 0 0 0 0 0. هذه ماتريس نول. علاش؟ لان جميع لي كونفيسيون اللي كاينين داك كيساوي زيرو. يقدر يكون لا ماتريس بي كتساوي لنا 0 0 0 0 0 0 0. هذه ماتريس نول سي سامبلومون. نكملوا. لا ماتريس ليني. الوغ لا ماتريس ليني وهي اللي كيكون عندها ان ايكال زيرو، يعني ان ايكال واحد، يعني عندهم ليني واحد، عندها سطر واحد. اكزومبل ا عندها واحد جوج ثلاثة، يعني كي كتشوف هذه ماتريس عندها ليني واحد ولكن شحال عندها من كولون؟ 3 لي كولون. يعني التعريف ديال ماتريس ليني يعني عندها اشنو؟ عندها ان ايكال واحد، يعني لا تيب ديالها كتكتب على شكل واحد بي كيما كيلكون. يقدر يكون 5 6، المهم ان كيساوي واحد و بي كيساوي كيلكونت كيما كان. لا ماتريس كولون. لا ماتريس كولون لاكس، يعني ان هنا لا ماتريس كولون كتكون ان كيلكونت ولكن بي كتكون ايكال 1. يعني اكزومبل بي، لا ماتريس بي كتكون بحال هكا 1 5 جوج، يعني عندها شحال من لا لين؟ عندها 1 جوج 3، عندها 3 د لي لين ان كيما كان، ولكن شحال عندها من كولون؟ عندها واحد. تعريف بسيط. الوغ ماتريس كاري. لا ماتريس كاري وهي فاش كتكون اكزومبل ان كتساوي بي، يعني ان كتساوي بي، عدد لي لين كيساويو عدد لي كولون. بحال اش؟ بحال ماتريس جوج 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 جوج، يعني نديرو سي ماتريس جوج جوج. ها هي جوج جوج، يعني عندها دو لين، يعني نقولو 5 6 7 8.
هذه كتسمى ماتريس كاري. علاش؟ لان عندها دو ليني اي دو كولون. اكزومبل اخر ماتريس اخرى 3 يعني 3 ليني 2 5 0 1 6 7 8 6 اكزومبل. صافي. شحال عندها من لا ليني؟ عندها 3 لي ليني. شحال عندها من كولون؟ عندها 3 كولون. يعني بحال اش كيساوي ان كيساوي بي. سي بيان. لا ماتريس كاري هي فاش كيتحققوا هاد الخمسه د الحاجات. الا كانت ماتريس كاري يعني داكشي علاش كيتحط لكم بزاف في الامتحانات لا ماتريس كاري. يعني هاد المصطلحات خاص تكون ضابطهم. بالنسبه للماتريس كاري حنا كنهضروا على ماتريس كاري. سي تري بيان. diagonale de une matrice carrée. De une matrice carrée. La diagonale de une matrice carrée هي A1 A A3 A كما كتشوفوا ان هنايا ان كتساوي ب. كنديروا ان كتساوي ب ان يعني اي كتساوي جي. عفوا اي ايكال جي. في الحاله فاش كتكون اي ايكال جي. نعطيو اكزومبل باش تفهموا. عندنا واحد لا ماتريس ا ياك. الشرط الاول خاصها تكون كاري. عاد باش نهضروا على الدياغونال خاصها تكون كاري. يعني الا درنا 3 عندها 3 لين و3 ديال بحال 1 5 6 7 8 5 2 6 7. هذه كنعرفوا انها مالها انها ماتريس كاري. لان عندها 3 لين 3 لي كولون. سي تري بيان. انا بغيت نحسب الدياغونال ديال هاد الماتريس. الدياغونال ديال هاد الماتريس سي سامبلومون هو هذا. الدياغونال ديال الماتريس هو هذا. دونك هو دياغونال دو الماتريس هو هذا. هاد البارتي هذا هو كيتسمى دياغونال دو الماتريس. هو 1 و8 و7. صافي. يعني الدياغونال اون جينيرال هو كيكون هنايا. هذا هو الدياغونال ديال لو ماتريس اللي عندنا. سي تري بيان. صافي الشباب. دياغونال دو ماتريس فاش كيكون 1 1 2 2 3 اي جي ان بي كيكونوا متساويين. سي بيان. نكملوا. دياغونال راه بسيط، شي حاجه بسيطه. الو نشوفوا trace d'une matrice carrée. La trace d'une matrice carrée كنرمزوا له TR. سي سامبلومون هو لا سوم ديال لو كونفيسيون دياغونال. يعني دياغونال يعني اجي نديرو اكزومبل. عندك ا كتساوي لنا اكزومبل 1 6 7 8 2 3 5 6 1 اكزومبل. صافي. الوغ قال لك احسب لي لا تراس كنرمزوا له بالتي ار. تي ار هي تي ار. وكنحطوا الماتريس ديالنا هي ا. اشنو كتساوي لا تراس؟ هو خاصو يعطينا نومبر ريل او ابارتيان ا زد على حساب لي كونفيسيون. الا كانوا ابارتيان ا ار غادي يعطينا ابارتيان ا ار. الا كانوا ابارتيان سي يعطينا ابارتيان سي. حنا نورمالمون ديما كنخدموا ابارتيان ا ار. صافي. شو معايا؟ هو لا سوم دو كونفيسيون دياغونال. يعني لا كونفيسيون راه دياغونال. هو دو حيت نقولك عطيني دياغونال ديال الماتريس تقول له دياغونال دو الماتريس هو هذا. هاكا. شكون هو لا تراس ديال الماتريس؟ هو لا سوم المجموع ديال هذا. هو 1 زائد 2 زائد 1. يعني شحال كتساوي؟ كتساوي لنا 4. صافي. سي بيان ساهله. يعني الا كنتي فاهم دياغونال ديال الماتريس لا تراس كتجمعهم هو لا سوم ديال هذا. شوف معايا واحد المصطلح مهم بزاف. اشنو عندنا هنا؟ دياغونال دو اون ماتريس كاري. هذا ماتريس دياغونال. فوقاش كنقولوا الماتريس انها دياغونال. صافي. راه كاين الفرق ما بين جبد دياغونال ديال الماتريس وفوقاش كتكون هذيك الماتريس دياغونال. صافي. كتكون الماتريس دياغونال الا تحققنا هذا الشرط. الا كانت اي جي ايكال 0 يعني لا كونفيسيون اللي عندنا وسط لا كونفيسيون اللي عندنا في الماتريس كيساوي 0. يعني ان ماتريس نول ياك. ولكن بواحد الشرط ماشي كاملين كيساويو 0. بوغ توت اي كيخالف جي. يعني فوقاش تساوي لنا 0 الا كانت اي كتخالف جي. يعني بحال 1 2 هادو كيتخالفوا. 1 ماشي هي 2. يعني هنا خاص تكون 0 هنا 0 هنا 0 هنا 0 هنا 0 هنا 0 هنا. يعني فوقاش ما غاديش يكونوا كيساويو 0 يعني في الدياغونال. اكزومبل. دونك خاصنا نديرو شي اكزومبل باش اننا نضبطوا المسائل ديالنا. الو نعطيو اكزومبل. ها واحد الماتريس نقولوا اكزومبل عندها دياغونال نديرو 3 3.
لان حنا كنهضروا على كاري، هادشي كامل كنهضروا على ماتريس كاري. صافي الشباب غنهضروا عليها، يعني 1 5 2. صافي هذا هو الدياغونال، ما كيكونش كيخالف الصفر، ولكن هادشي الاخر اللي هنا خاصو كامل يساوي لنا صفر. هذا صفر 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 صفر. هذه كتسمى ماتريس دياغونال. علاش دياغونال؟ لان جميع لي كونفيسيون كيساوي الصفر الا لا دياغونال. صافي الشباب دياغونال دو ان ماتريس راه بسيطه بزاف. صافي نكملوا. لا ماتريس ايدونتيت سهله. لا ماتريس ايدونتيت هي كتشد هاد ها هو، يعني ان لا ماتريس ايدونتيت سي اي جي ايكال 0 بوغ توت اي كيخالف الصفر، يعني نفس الشرط. يعني لا ماتريس ايدونتيت هي ماتريس دياغونال. اي كتزيد واحد الشرط، اي ها هي اي اش اي ا اي جي كيساوي لنا واحد. فوقاش كيساوي لنا واحد؟ بوغ توت اي كتساوي جي. حيت كنقولوا اي كتساوي جي كنهضروا على الدياغونال، يعني هادو خاصهم كاملين يساويو واحد. هذا خاصو يساوي واحد وهذا خاصو يساوي واحد. هذا كيتسمى كنرمزو ب اي وكنديرو 3، لان عندو 3 ديال كيساوي لنا واحد، يعني 3 في 3 يعني 3 كنديرو 3 كنرمزو ب اي 3. يعني هذه هي ما يسمى بالماتريس ايدونتيت اي 3. لا ماتريس ايدونتيت اي 2 شكون هي؟ هي اللي فيها 2، فيها واحد واحد وهادشي الاخر 0 0. اي 4 اي 5 اكسيتيرا. هذه هي لا ماتريس ايدونتيت. سي سامبلومون هاد المصطلحات الشباب ضروري اننا نعرفوهم باش اننا نضبطوا المسائل ديالنا. لا ديرنيير ماتريس وهي لا ماتريس سيميتريك. فوقاش كنقولوا ان واحد لا ماتريس سيميتريك؟ بسيطه، كنقولوا لا ماتريس سيميتريك سي ا كيساوي لنا ا تي. شكون هي ا تي؟ ا تي وهي ترانسبوزي دو ماتريس ا. ا تي هي لا ترانسبوزي دو ماتريس ا. ها هي ترانسبوزي دو ماتريس ا كنوزنوها ب تي صغيره ولا تي كبيره بحال. صافي هي ا كتساوي تي. كيفاش؟ غنفهم لكم. الوغ ماتريس كنقولوا عليها سيميتريك الا كان اش هاد الدياغونال ما شغلناش فيه، يكون 5 2 1 ما شغلناش حنا في هذا، ما شغلناش. ولكن الا كان هنايا اكزومبل 4، هنا المماثل ديالو خصو يكون 4 قدامو 4. هنا كان 2 هنايا خصو يكون 2. هنا كان 0 هنايا خصو يكون 0. يعني هذا كيتساوي وهذا ما هذا خصو يتساوي هذا. هذه كتسمى ماتريس سيميتريك. صافي ماتريس سيميتريك. داكشي علاش كنقلبوا هادو، حيت كنقلبوهم هذا كيجي لهنايا هذا كيجي لهنايا هذا وكيكونوا متساويين. صافي كنسمى لا ماتريس سيميتريك. سي تري بيان. هذه ماتريس سيميتريك. علاش؟ لان حنايا ما كنهملوا لو دياغونال ما شغلناش فيهم ياك الشباب، وكنشوفوا واش 4 كتساوي 4 كتساوي 4 وي، 2 كتساوي 2 وي، 0 كتساوي 0 وي. صافي الشباب هنا اكزومبل كيعطيك هنايا اكس كيقولك ديتيرميني اكس بوغ ان لو ماتريس ا اي ان سيميتريك. كتقول 4 كيساوي 4 وي، 2 كيساوي اكس يعني 2 خاصو يساوي اكس. يعني الا كان اكس كيساوي 2 دونك هاد لا ماتريس ا اي ان سيميتريك. صافي الشباب يعني شي حاجه بسيطه. دونك هاد المصطلحات خاص تكون عارفهم ضبطهم مزيان، او باستعمال باش نبينوا انها سيميتريك. غادي نحسبوا نقولوا 2 ياك، غادي نحسبوا ا تي راه بينا، يعني هاد لا لين هذا كيولي كولون كيرجع 5 4 2 ها لين ها هو رجع كولون. صافي لين الجوج غادي يرجع كولون، ها هو غادي يولي 4 هذا قلبناه يعني 2 0. لا لين الاخير غادي يولي كولون يعني غادي يولي 2 0 1. كما كتلاحظ ان هذه هي هذه يعني متساويين ا كتساوي لنا ا دو تي. يعني اش؟ يعني ان هذه ان سيميتريك. الا بغيت تبينها له كتبين له حيت يقولك مونطري كو ان لو ماتريس انها سيميتريك كتبين له ان ا كتساوي لنا ا تي الشباب.
سي سامبلومون هادشي اللي عندنا في هاد البارتي هادي. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي لان عباره غير على مصطلحات وبعض لي ديفينيسيون اللي شفنا. الوغ ان شاء الله نتلاقاو في الحصه الثانيه ان شاء الله. بالنسبه للناس اللي بغاو يشاركوا معنا في العرض مرحبا بكم. دونك كاين البارتي ديال لي زيكزيرسيس كنشرحوا كل شابيتر كنشرحوا فيها ليكزيرسيس يعني كنشرحوا فيها جميع الحالات الممكن انها تحط في الامتحان الوطني اكسيتيرا كخدامين في العرض ديالنا. الوغ نتمنىكم حظ الموفق في الدراسه ديالكم ونتلاقاو ان شاء الله في البارتي الثانيه بالنسبه لي ماتريس.